احمد، ايش تعمل؟ مش هكا متفاهمين؟ والله في بالي عتبة موف نكربس عليها يعني. كرهبة نتاع course، انا عتبة mauve؟ Normal في راسك؟ على كرهبتي ما نحبهاش راه. ملا على الفازة خويا. تو قدام العباد باش نتحداك في challenge drift. تستي فيا راك هكا. تستي فيك. تستي فيا صح. Bon، العباد الكل تعرف ان انت مغروم بالكراهب. Dernièrement تغرمت برشا، oui. Oui، déjà عندك معناها الكرهبه الموف اللي فلقتنا بها بستوريات وكرهتنا فيها. برجولية الحباب، كرهبت شكون خير couleur، هذايا ولا كرهبت؟ كرموسه باز. نحب الاجابة نسمعها. في الكومنتات بالله جاوبوها، باز تقولوا كرموسه 98 معناها. لا، كرهبتي لا غير. نتحداك خويا تو قدام العباد. نتحداك. وتنجم تشد روحك؟ شوف، ما نحبش نحكي تو من بعد. بيك نحكم. خيت قلت لي تو من بعد نحكم، نخرج ما عنديش كلمة من بعد. اطلع، اطلع. برا. ابو حميد، انت تكريت على روحك. باهي. كرهبتي معناها تكربس عليها ولا فاش تعمل كسرتها. لازم صاحبي. انا تو باش نعاقبك. باهي، انا معناها في ال domaine نتاعي. وريني ايش قدر تعمل صح. واضح. انا راني ما نخافش ما نخافش. والله ما كنتش فاهمين، مش normal مش normal. صوروا حلقة كاملة وانا on site top G، ما يقلقنيش، مستانس بال drift. شنو يعني شنو ال drift؟ من بعد شقريني نبكي شقريني نبكي. برا هاي، بر. بسم الله، هاي. برا، انا باش نعمل ستوريات صاحبي ونحن قاعدين نجرب. اعمل ستوريات، انا مش نسال فيك، مش مشكل. باهي. وينو جديدك وينو؟ الجديد نتاعي déjà قاعد يحضر، باش نحضر حاجة لرمضان، و normalement مازالوا عندي ريلات قاعد نهبط فيهم الايامات هذايا. باهي برشا باهي برشا، وعندنا معناها موضوع كيما نتاع قبل لك، اول واحد في تونس في رمضان، في رمضان ان شاء الله. موجودة؟ موجودين. ان شاء الله خويا، معناها مع الصيام ومع شقان فطر. بالضبط. باهي برشا باهي برشا. Sinon عندك فكرة هكا على تواني الكرهبه اللي طلع فيها هذيا؟ اول مرة. اول مرة. اول مرة صاحبي. الكرهبه هذيا مال خويا فيها 235 زايله. و320 couple moteur. واضح، فيها suspension تاع drift، اليوم نوعهم من D2 Racing. باهي. فيها angle de braquage تحل اكثر من 65%. تحل اكثر من 65%؟ اي خويا، معناها كي تحل جديد كيابت معاه. اوه، water cooling ها. هاي. وهذايا oil press تاع الزيت. والله ما شاء الله عليك ها. خاطر مش مكتوبين راهو، انا واحد صحيح، ما شاء الله عليك، وضمن الفلس خويا. برجولية خمس راكب وحدين هكا. في فلودية. بدي couleur خايب كرهبتك. معناتها تبعتني في ال couleur وسكتنا وتبعني في ال manuel. لا شفت، انا تبعتك في الموف، اما خويا انا زدت الازرق وال orangé والفازات مش موجودين هون. محسوب. راكب الموف. محسوب محسوب. اوه، شنو هذا؟ شد روحك. برا برا. شد روحك. شد روحك. يا على ما كنتش فاهمين، بشوية بشويه. تليفون طلع له. والله ما كنتش فاهمين، مش normal، مش normal. شنو هذا صاحبي؟ برشو الايام. Thanks man. برافو. اول مرة نجرب ال expérience تاع drift صاحبي، برافو والله برافو، راهو مش سهله، مش كما تراهو في الفيديو. ميرسي. راني عشت expérience توا، برشو ليا صديقي، برافو والله. عايش خويا. والله. عايش. اسمعني، التشقليبات اللي تعمل فيهم في الفيديوهات وكل شيء، في الحقيقة خويا عملتهم. لا لا، شوف هذاك ما تقرش، هذاك عملنا رولات توا. خويا في الحلقة مزيانه وان شاء انا الله. فرحان برشا بالرسمي، فرحان برشا، يعطيك الف صحه. عايش. صديقي. عايش محمد، صحة. عايش. كل خير وان شاء الله عايش. راك في level صاحبي طالع. ان شاء الله خويا. إن شاء الله. ان شاء الله. اما بقات حاجة بركة خويا في قلبي، نحبهم يحطوا كومنتارات شكون couleur كرهبته خير، انا ولا هو. تحدي كبير هذا. اسمعني اسمعني، من غير ما نوصيكم كومنتارات، كرهبتين. كان معنا احمد الريابي. احمد هو اللي بربشني وتكربس لي على الكرهبه نتاعي، donc تحديته في drift. انا حسب ما ريت ما شدش روحه وترجع وخاف على الاخر. L'invité جاي ان شاء الله يشد روحه زاد معنا، وتنساوش ال follow و subscribe، وكان تحبوا تختاروا invité انتوما تنساوش تحطوا في الكومنتارات. الحباب اعملوا follow احمد ريبي على انستغرام، يوتيوب، تيك توك، ما فماش excuse، راني احسن يوتيوبر اخرين كل عفاطه. ريتو يحكي هكا راهو خاطر هبط من الكرهبه، راهو قبيليكا مفجوع ويبوس فيا ويحمل، وسامحني مالك سامحني مالك. تنساوش subscribe وال follow على انستغرام، وان شاء الله نشوفكم في حلقة جديده، و surtout كان تحبوا تستدعوا معنا invité جديد حطوا في الكومنتارات. نشوفكم حلقة جاية.